اذكر أكثر اللغات استخداما في العالم غير العربية. اذكر أكثر اللغات استخداما في العالم غير العربية. اتركوا العربية. شنو؟ الانجليزيه. الإنجليزية. الإنجليزية، خلينا نشوف الإنجليزية. نعم نعم، الإنجليزية كلغة مستخدمة هي ثالث احتمال موجود، لكنها ليس الأول. إذا نسأل عدي. عدي، يا عدي، شنو هاي اللغة الأكثر استخداما في العالم غير العربية، غير الإنجليزية؟ فرنسية. فرنسية. الفرنسية. خلينا نشوف الفرنسية. الفرنسية موجودة، لكنها خامس احتمال و11 نقطة عليها. هذا يعني راح تاخذ السؤال سحر مع فريق التحدي. إذا okay. تفضل أخ عدي وتفضلي أخت سحر. خلينا نجي الآن على فريق التحدي، فريق التحدي. هلا بك. ها، شو تريدين؟ حظل انت يمنا، ما تروح ايه. هناك. ايه، ما يخالف ما يخالف. يقول لي راح ابقى هنا. ايه، اقول لك بلوى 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 بلاوي. زين، اخ براء. نعم. السؤال يمك. نعم. بعد سحر، اذكر لي اكثر اللغات استخداما في العالم غير العربيه. اللغة الصينية. اللغه الصينيه. نعم. الصينيه. اقوى وافضل احتمال هي الصينيه. ليش؟ لانه الصين عددهم اكبر عدد من مليار. السكان، اكثر من مليار هواية. و300 مليون تقريبا، ما شاء الله. ممتاز ممتاز ممتاز، صح الاختيار. ساره، اذكري لي اكثر اللغات استخداما في العالم غير العربيه. الهندية. الهندية. خلينا نشوف الهندية موجودة. آجا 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 آجا. الهندية 15 نقطة. باقي عندنا احتمالين، احتمال الثاني والاحتمال السادس. أسألك من ثاني مرة، اذكري أكثر اللغات استخداما في العالم غير العربية. اسبانيه. الله أكبر الله أكبر، إسبانية هم موجودة. شنو هذا فريق التحدي؟ سحر، اذكري أكثر اللغات استخداما في العالم غير العربية وغير الاحتمالات طلعت. كم احتمال باقي هسه؟ واحد. واحد.